صباح النور عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده في هذا النهار. اول حاجه غندير الشريحه لان غادي نوجدها، خصها تتبغي الوقت وداك الشيء. غادي نوجد معكم كلشي الوصفات ديال هذا البرد هذا، واللي مهم كاع في هذا الشيء واحد الوصفه اللي وافقات جاكمو بزاف. حيدات لي الكحبه الصراحه وعجباتني بزاف. عطات لي واحد السيده الله يجازيها بخير ودرتها لي راه اكثر من سيمانه دابا ولا لاباس، وقلت علاش لي ما نشاركهاش معكم. غنشد هاد الشريحه، غادي نختار من هذوك الزوينين، غادي نديرهم هنا، غنحاول نقيهم ونغسلهم، نحيد ليهم كاع داك الرويس القاصح ديالهم. غادي نقي الثوم حتى هي ونحطها حداهم. هنا صافي غسلت هاد الشريحه كيف ما تشوفوا معايا. نقيت الثوم، ها هي نقيت واحد الراس ونص، غنديرو معاه هنايا هكا، وغندير كلشي في واحد البرمه. ها هي درت فيها الماء تيغلي، وغادي نوضعهم هكا الفوق، غادي نغلقهم وغنخليهم 20 دقيقه. غتبخر ليا واحد 20 دقيقه وغادي نوري لكم. غندوز انايا دابا ندير شي حاجه اخرى. هنا عندي داك الحامض الحار، داك المر اللي تيكون نايض في داك الشجر ديال الشارع بحال هكاك، وهذا الحامض بيو ديال الفيرما، وجبته من عند واحد صاحبتي نايضه عندها قدام الدار في الشجره، وغنهز منه واحد الوحيده بحال هكا. هذا راه زوين وجد صحي بزاف. والله ما نكذب عليكم، با الله يرحمه كانت كضرني ودني، كنت كندوش ولا كنخرج براسي فازك وكضرني ودني، تيقول لي سيري جيبي هذه بحال هذه، وتنجيبها وتيدي قطره في واحد المعلقه وتيدير واحد القطينه وتيقطر ليا في ودني بحال الرحمه. والله ما نكذب عليكم، ولا كانت كتفوتني بها ودني. هذا اللي كضرها ودنها، غير قطيره منها، غير قطيره تحطوها في ودنكم. المهم وراه جد صحي الا دخلتو. راه جاكم اقرا عليه بزاف، كتب سميتو ليمون. جاكم اسكريتو ارانشي وليموني اماري sulla ricerca Google per questi. Arancia mare. ارانشي كتب del Marocco. كتب البرتقال المر ديال الماروك ديال المغرب. كتبوها نتوما بالفرنسيه ولا بالعربيه باش ما بغيتو. هو كتبها بالطاليانيه، كتب ارانشي اماري ديال الماروكو. وقرا عليهم قال لي راه كيصايبوا منهم الكونفيتير، وكيصايبوا انا صايبت بهم ديجا الكونفيتير، وكيصايبوا بهم داك سميتو يا ربي سميتو والدواء. والفارماسيان تيخدموا الفارماسيان والكونفيتير، هذا هو الاستعمال ديالهم اللي قرا عليهم هو. المهم انا غندير بهم الوصفه ديال البرد، بما انه كيتكال غندير به الوصفه ديال البرد اللي غادي نشارك معكم هذا النهار هذا. غنهزها وحده من هذه وحده من هذه، غنغسلهم دابا مزيان وغندوزو الوصفه ديالنا. هنا ها هما غسلت هاد البرتقاله الحامضه مع هاد الحامضه غنوري لكم الكونفيتير ديالها. هانتوما شوفوا معايا، عرفتوا راه جا خطير ماشي غير به بوحدو. شفتوا كي جا بالحامض وبهذاك البرتقال المر والبرتقال العادي والقشور ديالهم كلهم. ها راه غادي نشاركو معكم، ولكن بالتيرموميكس هاد المره غادي نحاول نديرو. عرفتوا رائع زوين. خرج ليا شي 3 تقريعات بحال هادي. كلينا دوك جوجات بقات غير هادي هي اللي بقات هي، دايرها في الثلاجه لحقاش ما عقمتش القريعات وعارفه غيسالي. صافي غنبدا على بركه الله. تنشدو هكا وتنحاول نقطعو يكونوا شرائح رقاقين هكا، نرققهم على قد ما قديت. نفس العمليه غادي نديرها. حاولوا كاع هذا ما تضيعوش هذا الماء ديالو. هذا راه جيت صحي. غادي ندير هاد الحامضه حتى هي نفس العمليه، غنقطعها حتى هي شرائح يكونوا رقيقين. فوالا غادي نكمل هادشي حتى هو، ولكن غنبدا معكم. غنجيب واحد القريعه، وعندي هنا سكينجبير للبرد وكاع الانفلاماسيوني كلشي انفلاماتوري زوين، الالتهابات كاع ديال هاد البرد، الزكام كلشي. حاولوا ديروه حتى هو هكا، قطعوه شرائح حتى هو يكونوا غير رقيقين وصغيورين. بسم الله. ولا السل، دابا غنجيب العسل هذا تنهز هكا شويه وتنديرو هو الاول تحت. لكن عندكم العسل السائل يكون احسن، هذا عندي هكا حر زوين، ولكن داير هكا. ولكن ما تخافوش راه غادي يذوب حتى هو. وغنبدا بسم الله. كنحط هذه ديال الحامض وكندير شويه ديال العسل هكا فوق هذا الحامض، وغادي ندير سكينجبير ها هو، نمسح يديا مزيان، والزعفران شويه كيكه ديال الزعفران نلوحو هنايا
هكا. وغادي ندير وحيده من هذا الحامض المر، ها هو هكا بهذا الشكل. وغادي نستمر بنفس العمليه، غندير سكينجبير وعاوتاني العسل، بهذا الشكل هكا. تحطوا غير شويه بينات كل طبقه، والزعفران اللي تمسحي يدي باش ما نفزوش، شويه كيكه هكا. صافي غادي نستمر دابا هكا حتى غادي نكمل هاد الكميه اللي عندي، وغادي نوري لكم ان شاء الله. هذه هي الطبقه الاخيره، غادي ندير لها درت لها العسل الحامض، وغندير لها واحد شويه ديال الزعفران هكا، وغندير لها عويدات ديال القرنفل هكا. حاولوا كاع تلوحوهم مع الجوانب فين ما مشاو هكا. والعصير ديال هذا الشيء اللي بقى ليا داك الطرف الاخر غنعصرو هكا، ديال هذا البرتقال المر وديال الحامض نعصرو هنايا بهذا الشكل هذا. هنا كملت هذه الوصفه الاولى، ها هي كيف ما تشوفوا معايا. غنغلق عليها دابا. هذه كتخليوها هكا كديروها في الثلاجه، غتخليه دابا حتى الغد ليه ولا شنو، وغادي نوريه لكم هذا حتى تيذوب مزيان. هذاك العسل كله، شفتوا العسل هنايا ها هو حتى غادي يذوب مزيان. وغادي نوري لكم كيفيه الاستعمال ديالو. هذا راه ضربه بطله للبرد، هذا ديروه هكا ما خاسرين والو، حامضه وليمونه. الا ما كانش هذيك الحاره ديروا غير برتقاله، ما كانش ديروا غير الحامض بوحديتو حتى هو راه زوين. غنرجع هذه للثلاجه وغادي نجيب شنو خاصني. غنجيب واحد الوصفه اللي خطيره اللي فاتتنا بها الكحبه. هنا اللفت موجود كما شفتوا، المغرب كله خضار، لان من الخضار ديال هذا البرد دابا اللي هذا راه اش غنقول لكم. هذا راه والله القسم الا هي اللي وقفات على جاكمو الكحبه هذا سميتها. وملي قالتها لي السيده وداك الشيء وجربت عليه حتى عرفتها راه هي مزيانه. عاد باش قلتها لكم ملي جات جاكمو شحال هذه راه سيمانه ولا ما 10 ايام، جا مريض بزاف ودرتها ليه ووافقته، وقلت علاش دابا الوقت ديالها اللي ما غاديش نشاركها معكم. عرفتوا هذا راه علاج السعال، يعني الكحبه ديك الشديده اللي تتكون قويه. واللفت راه فيه نسبه كبيره ديال مضادات الاكسده وتيرفع المناعه، زوين بزاف. هذاك الشيء علاش تيكون هو في هذا الوقت هذا ديال البرد، وتيحل كاع ديك القصبه الهوائيه ديال الريه، كلشي تيحل هذيك منين تنفسوا. زوين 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 بزاف هذه الوصفه، نتمنى انكم تجربوها. اللي عندها الكحبه تجربها هانتوما، غير بالفيته وحيده بلا دواء بلا حتى شي حاجه. غادي تشدوها تحيدوا ليها هاد الجهه هذه ولا الجهه الاخرى اللي بغيتو نتوما، وغادي تشدوها هكا وغادي تبداو تحفروها. غادي تحاولوا تحفروها حتى تخويوها كامله بهذا الشكل هذا. هنا هانتوما صافي. ملي تنحيد هادشي الغليظ هكا تنجي هنايا بواحد المعلقه باش غادي نهز هادشي الرقيق اللي تيكون لتحت، وتنحاول نجرو تيرقاق ليا بهاد المعلقه هادي هكا. هذا بغيتو، هذا ما تلوحوش بهذا. ها شفتوا هذا حكوه ولا كلوه هكا. ها هذا راه تناكلو انا هكا على الفيتامينات وعلى المواد اللي فيه زوينه صحيه. بسم الله. ها زوين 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 بزاف ماشي شويه. ها نحاول نجرو هكا فوالا هذا الشكل. حفرتها درتها بحال الشكل ديال الجبيبينه فوالا. ها هي غنجيب شي طاسه فاش غنديرها. ها هي الطاسه ديال المغرب شراها جاكم وعجباتو في اسيمه هو يشريها. هانتوما مرجان عفوا داك اللي حدا السوق لتحتاني. غنديرها هنا. هادي شوفوا ها شفتوا هادي ها هي بدا كيذوب ليها داك العسل ديالها شفتوا. هي غنخليها حتى تكمل حتى الغدا. انا عاد غادي نوري لكم الوصفه بما ان هادشي قد ما بقى قد ما كيطلق قد ما كيكون مزيان. صافي غنجيب واحد المعلقه اخرى نقيه. هانتوما خليت غير شويه ماشي كله، وكليتو كليت انا داك الاخر. وغادي تجيو للعسل. بالنسبه لهاد اللفته واخا تكون كبيره غادي ديروا معاها غير نص معلقه ديال العسل. ها شفتوا هكا. وغادي تخلطوه مع هاد اللفت هذا باش ما نخليش يلصق ليا في هذا. انا في الصراحه ديك المره درت كلشي هنايا هكا. غندير كما قالت لي السيده كما درت. غنوضع هنايا هكا بهذا الشكل فوالا. باش هذيك اللفته
تطلق كلشي هذيك الفيتامينات ديالها. ولكن هاد الشيء تخليوه حتى الغدا. درتها اليوم ما تبقاش اليوم ما تكال ما حتى شي حاجه، غتبقى هكا. دابا غادي نخليها هنا ناكل هاد المعلقه هي، نغطيها بالغطايه ديالها هكا، وغنديرها في الثلاجه وغنخليها حتى الغدا. غنخلي كلشي في الثلاجه. غندوزو دابا الشريحه راه طفيت عليها، ها هي هنايا نتوما شفتوها كلشي طاب ولكن باقا دافيه. غنعري عليها دابا، كنت مغطيه عليها باش ما تبردش. خاصكم هاد العمليه ديروها ما تكونش بارده الشريحه. غنخليها دابا تنفس واحد شويه هنايا، المهم ما تكونش بارده. ونجمع هاد الشيء بين ما شويه بردات عا شويه تفتر ونوري لكم. هنا نسيت ما قلت لكمش، قالت لي السيده حيت انا في ايطاليا تفكرت، قلت لها لا ما عندناش حنا هذا راه ما كيكونش بزاف في ايطاليا ولا شي حاجه، كاينين شي مدن ما كيكونش فيها. قالت لي البلاصه اللي ما كاينش فيها ديروا هذا بحال قالت لي قسميه من هنايا وحفريه وديري ليه نفس الطريقه هكا، ولا خويوه مزيان وخليوه الجهه التحتانيه مسدوده وعمروه وديروا نفس الطريقه. فهمتوا؟ شريته غير باش نوريه لكم. هذا شفتوا ها هو صافي. وترجع دابا للشريحه، ها هي الشريحه عندي هنا. غادي نشدها وديروها في مولينيط ديالكم، ديروها في ماكينه فاش غادي طحنوا اللي بغيتو نتوما. انا ما عنديش ماكينه، عندي غير تيرموميكس ما بغيتش نديرها فيه، قلت غنديرها هنايا هكا. هذه حتى هي راه ضربه بطله البرد. شوفوا هادشي راه احسن من الدواء، احسن من كلشي. الواحد ياكل هادشي يوميا دائما، ماشي يستنى حتى تيمرض عاد باش يبدا يدير في هادشي. لا واحد يعني تيقول لك الوقايه خير من العلاج. حضروا راسكم قبل صافي. وغادي ندير لهم هكا وغادي نطحن دابا. هنا حولت كلشي للتيرموميكس باش نطحنها مزيان. هذيك خيتنا غتبقى عاد تخليها ليا شويه غليظه ولا شي حاجه. درت كلشي هنايا، عطيتها واحد 10 ديال الثواني على السرعه 10 صافي. ودابا غنضيف ليها زيت الزيتون. صافي غنطحن عاوتاني كلشي. غنعطي ثاني 10 ديال الثواني على السرعه 10 بالنسبه للاخوات اللي عندها تيرموميكس، وغنوري لكم النتيجه. ها انتم شوفوا معايا بعد ما طحنتها في التيرموميكس شفتوا كي تتصبح. هاي صافي. دابا تنجي فاش غادي نديرها، نجيب هاد القريعه هادي غادي نحاول نوضعها فيها بهذا الشكل هذا. غادي نعمرها مع درت كميه غير شويه غير قليله، ما كثرتش بزاف. غنهبط كلشي هادشي هنايا. Se non entra tutto lo mangio io quello che نو قال لي جاكم ولا شاطط شي حاجه ولا اللي ما دخلش في القريعه غادي ناكلو انايا. جاكم ما عندوش مع الشريحه ما كيبغيهاش entra tutto. والبعربه وكاع داكشي اللي يدير اسهال ما عندوش معاه. ولكن الشريحه كياكلها بهذه الطريقه هذه، مع كتجي مع الثوم والزيت. وخصوصا تنقول ليه راه دواء وداكشي الثوم عزيز عليه تيموت عليها هكا. من هذا المنبر غادي ترحموا معايا كلكم على خويا وعلى جميع الموتى ديال المسلمين، لانه كان كيموت على هاد الوصفه هذه. كانت عزيزه عليه بزاف، كنت حماقه عليها خويا الله يرحمه. piaceva molto محمد كويستا ريتشاتا كويستا. كنت عزيزه عليه وكنت صاوبتها ليه اخر مره قبل ما يموت مسكين. كنت صاوبتها وديتها ليه الله يرحمه ويوسع عليه في هاد النار يا رب. يرحم كاع جميع الاموات ديالنا. صافي دابا غادي نمسحها وغادي نحطها حدا هاديك. ما نسدش عليها باقا سخونه، غنخليها هنا حتى تبرد. تلفت ولا الا تلفت نفس واحد شويه ورجع معكم. صافي هنا كملت كلشي. هانتوما كملت صافي. هنا كملت كلشي. ها الشريحه هي. المهم هو انكم تخليوها هبطتها مزيان باش حيدت لها كاع داك الهواء وداك الشيء باش ما تفسدش، لان باقا شويه دافيه. المهم ما تسدوش عليها دابا، خليوها ما ديروهاش في الثلاجه هذه، خليوها هكا تتبرد. خلي لها الغطايه ديالها هنا. هذا وهذا غنديرهم في الثلاجه دابا. هذو بجوج هانتوما شفتوا راه بدا كيذوب هذاك العسل حيت عندي انا شويه قاصح. وهذا مهم جدا، ديروه في شي بريريد وشربوه النهار كله. تشربوه الناس اللي مرضين بالبرد حيت على ديال الشريحه مع ديال هذيك سميتها الثومه، يعني جيت صحي هذا. صافي تلغدا ان شاء الله وغنوري لكم كيفيه الاستعمال ديال هذا. وهذا ملي يذوب كله وداك سميتو 24 ساعه تخليوه حتى الغدا مع الصباح على هذا الوقت، وغادي يذوب هذاك الشيء. وهذا الفجل تيطلق هذيك الفعاليه ديالو. مع داك العسل ونوري لكم اش غتضيفوا ليه وكيفاش غادي تستعملوه.
يلا دخلنا من برا. كاين البرد برا، ولكن بالنهار ضلينا خارجين النهار كله. هادو درتهم معكم البارح. خاصني في الصباح نسجل معكم الفيديو، ولكن ما سجلتوش الصباح. خرجنا تندورو، كاينه الشميشه، الجو زوين، قال لي جاكم نخرجوا نستغلوا الجو برا وحنا نخرجوا. يلا دخلنا دابا تظلم الحال وداكشي. المهم هانتوما غنشارك معكم الوصفه، نتوما خليوها غير تبات 24 ساعه وصافي هي واجده. شوفوا معايا هنايا الوصفه كي تتولي. شفتوا هي هادي. انا غادي نشدها دابا صافي. ملي تتوجد لكم هكا تتشدوها وتديروا معاها الحامض هكا. واحد نص حامضه غادي نشدها. الحامض تا هو مضاد للاكسده ومزيان لهذا الريح وكلشي. وغادي نعصروه هنايا بهذا الشكل هذا. نعصر غير نص حامضه كافي لهاد الوصفه هادي. واخا طيح شي زريريعه دابا نحيدها من بعد هكا. نعصرو مزيان صافي. من بعد ما ضفت الحامض تنخلط دابا كلشي هادشي هكا من التحت حتى الفوق. نحيد هاد الزريريعه هنا. نتوما شفتوا هذا راه بحال الشكل ديال السيرو. وتتهزوه هكا بسم الله. اللي عنده الكحبه، اللي عندها البرد، اللي عندها السعال، اللي دارها حلقها، اي حاجه، وتديروا بحال هكا معلقه الصباح ومعلقه في العشيه. بسم الله. المذاق ديالو خطير. وتترجعوه تخليه في الثلاجه. جاكم راه كنشربوه في الصباح ومورا الغداء وفي الليل. هذا ها هو، هذه هي الوصفه ديالو. هذا غادي نوري لكم. شوفوا معايا. هذا تتشدوه هكا تهزوا واحد هذا مثلا هكا. نص هذه واحد شويه ديال سكينجبير طري. هزوا كل حاجه منا شويه. نديرو حتى هو هنايا معلقه صغيره نقيه. وهذا السيرو ديالو حتى هو ندير منه هكا. هزوا الحامض ولا هذاك ولا اللي بغيتو نتوما صافي. نحيد هذا الزعفران ها هو. نديرو حتى هو هنا. حتى حاجه ما تطيح. نحيد كاع هادشي اللي مع الجنابي هنا. ونجيب معلقه اخرى نقيه في البوطه. ونجيب الماء غليتو درتو تيتغلى. عاد دخلت مشيت غسلت يديا وداكشي. وانا نجي نيشان درت المقراش ها هو. وتتخويوه عليها هكا. الماء مغلي تتخويوه هنايا صافي. هاد لاتيزان راه ما تقنعوش منها. تخليه واحد 10 دقائق ولا 7 دقائق ولا شي حاجه حتى تتفتر وتتشربوها. هادي وحده. والشريحه ها هي خلاص. الشريحه راه خطيره. شوفوا معايا الشريحه كي دايره. شوف الشريحه كي تتولي. هاي تتحمق لينا الشريحه بهذا الشكل هذا. بغيت تعجبني نقلب بها. وبيسوبي وغنهز هكا بسم الله. غنسد عليها خليها. غادي ناكلها دابا. الليله ناكلو هادشي غنمشيو للناس كاين فيها نخرجوا. شفتوا معايا كلشي. دابا الادويه ديال البرد هذه ما تخطاكمش. هذه راه خطيره. اللي عندها الكحبه جربها وترد عليا الخبر. هذه راه دير لكم غير يومين ولا الا كنتو بزاف في الدار راه دير لكم غير نهار. شربوها كامله في نهار وعاودوا عاوتاني وحده اخرى. ما تعاودوش هذه نفسها لا، لان كلشي كتمتص هذيك الفيتامينات. هذاك العسل وداكشي كيشرب كلشي. ديك المواد اللي كاينه زوينه في هذاك اللفت. يعني ما غتبقاش فيها. ما تقولوش نعاودوها. اللفت عطا الله في المغرب. ديروا عاوتاني وحده اخرى ولا عمروا. كنتو بزاف في الدار عمروا 3 ولا 4 وديروهم في الثلاجه وخليوهم. هذه غنعطيها لجاكم هو اللي غادي يشربها جباح. ونتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. شجعتكم القناه. والى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش لايك وبارطاج. مع السلامه. نهاركم مبروك. بسم الله. غندوقها بعدا.